السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك اخوي؟ حياك الله. اخبارك؟ اهلا وسهلا. ان شاء الله زين. الحمد لله. اريد العطر على ذوقك. شنو كنت تستخدم قبل؟ مستخدم هواي انا، بس المرة طينا على ذوقك. مو هي العطور اذواق. ما يخالف، اي عطر على ذوقك اقبل بيه حتى لو غالي. يعني حتى لو غالي؟ اي. ان شاء الله. شوف، عندك هذا العطر عنبر ملكي، عطره كلش طيب. انشف، ما عجبني. ما عجبك؟ مو مشكله، عندك هذا امبر اكستريم، عطر طيب، ثبات وفوحان. فوحان قوي بيه؟ اي. مو تمام. ما عجبك؟ لا. عندك هذا نيشان هاشيفاز، صيفي، فوحان وثبات وكلش راضي. شنو؟ ها؟ مو تمام. ما عجبك؟ مو مشكله، راح اعطيك هذا عندك اسكاندر، ثبات، فوحان وعطر كلش طيب.